بس بنهتم في جمال المرأة، جمال الوجه للمرأة، جمال ال lips filler أو ال cheeks filler، أو نعمل بوتوكس أو خيوط لشد الوجه لإزالة ال double chin. إحنا كمان بنهتم بشيء أهم من هذا كله، بنهتم في slimming المرأة، بنهتم بأنها تكون المرأة كثير fit. مشان هيك وفرنا لكم جهاز الأوندا، وأحدث جهاز موجود عالميا لإزالة الدهون الزائدة في الجسم، لشد الجسم بشكل وبطريقة كثير صحيحة تحت إشراف أخصائيات تغذية، من أكثر أخصائيات التغذية مهارة موجودين في الأردن. يعطيكم ألف عافية.